لو ما كنتش رميتنا زمان ما كانش حصل اللي حصل لحياتي دلوقتي. انا بتطلق، عارف ليه؟ عشان بدور على اب في زوج، بقيت ادور على اب ليا مش اب لعيالي. انت عملت لي عقده، كرهت الخلفه وكرهت الجواز وكرهت عدم تحمل المسؤوليه. مش وقت عتاب يا بنتي. طب ده انا كنت مستني اللحظه دي من زمان عشان احضنك. والله شيرين المستشفى. تعالي تعالي. ايوه شيرين، شيرين بنتك اتحرمت منك وهي لسه في النفس. عايز اشوفك. وحشك ريحتك يا بابا، ريحتك انا عارفاها. اه الحن يا بنت ليه؟ انا عارفه الريحه دي، ريحتك يا بابا. انا اتحرمت منك كتير قوي.